هل رش الملح في البيت بيطرد الشيطان ولا بيحضر الشيطان؟ موضوع مهم قوي يا جماعه. ناس كتير جدا لما بيبقى عندها جواز او خلاص هتتجوز، تمام، وخلاص حطوا العفش، فهم بيحطوا العفش يروحوا جايبين ملح وحاطينه في اجناب البيت. او مثلا في مشاكل زوجيه، او واحد حاسس بحاجات غريبه في البيت، حد يقول له هات ملح ورشه في البيت. يا جماعه الملح لا ينفع ولا يضر. يعني رشك في البيت للملح ما بيعملش اي حاجه، ولا بيطرد الجن ولا بيعمل اي حاجه. يبقى اي حد يقول لك روح هات ملح ورشه في البيت، ما تعملش كده. ايه يا جماعه اللي بيطرد الجن والشياطين من البيت؟ سوره البقره وايه الكرسي والرقيه الشرعيه، هي دي الحاجات اللي بتطرد الشياطين والجن من البيت. اما موضوع الملح فهو ملوش اي اصل يا جماعه. وفي الايه ان الشياطين يا جماعه كانوا بيغوصوا في إيه يا جماعه؟ في البحر المالح. بيجيبوا لؤلؤ وجوارق والمرجان من ايه؟ من البحر المالح. يبقى يا جماعه الجن بيخترق الشيء المالح. يبقى يا جماعه موضوع ان الملح يطرد الشياطين والجن من البيت لا اصل له. كل دي يا جماعه بدع وامور جاهليه. يبقى احنا ما نظنش ان الملح ده بيطرد الشيطان. اللي بيطرد الشيطان من البيت ايه يا جماعه؟ الذي يطرد الشيطان من المنزل سوره البقره، بتقراها في البيت. لما بتقرا في البيت 3 ايام الشيطان ما يخشش المنزل. وايه الكرسي والرقيه الشرعيه. اعمل مشاركه الفيديو عشان كل واحد بيجيب ملح ويحطه في البيت ننهي هذا الفعل. وجزاكم الله كل خير.